السلام عليكم. اليوم هنشوفو la solution ديال l'équation différentielle d'ordre 1 par la méthode de L'Air. أول حاجة هنشوفوها هي أشناهي la méthode de L'Air. Donc, mathématiquement, la dérivée est définie par la limite de 1 sur h y يعني y de t plus h moins y de t يعني هاد l'expression اللي كنشوفوها هنا pour h tend vers 0. في Euler في la méthode de L'Air هناخدو directement y prime de t تتساوي هاد la valeur يعني تنشدو h صغيرة بزاف و تناخدو directement y prime de t تتساوي y de t plus h moins y de t sur h. donc هادي اولا. ثانيا حنا ديك لا فونكسيون ديفيرونسيال اللي عندنا قدامنا كنكتبوها على هاد الشكل y prime de t une fonction فيها t وفيها y. تنديرو تنشدو لا كورب ديال لا سوليوشن وكنرسمو فيها نقطة بنقطة. يعني هنايا عندنا النقطة الثانية كتعتمد على النقطة الأولى. شنو هي النقطة الثانية؟ هي tn plus 1 yn plus 1 والنقطة اللي قبل هي tn yn plus 1. يعني هنشدو هاديك النقطة الثانية هنخرجو yn plus 1 بدلالة النقطة اللي قبل. يعني تنرسمو نقطة بنقطة وحدة تابعة الأخرى. منين كنبداو يعني ضروري تكون عندنا واحد النقطة في الأول. هاد النقطة في الأول هي الكونديسيون إنيسيال هي y0 t0. دونك هكا تنديرو الكونستركسيون ديال لا كورب ديالنا بمانيير نيميريك. دابا نشوفو هادشي مزيان في اون كورب. دونك ها هي لا كورب ديالنا، ها لا فونكسيون، ها y بريم وها هي الكورب. هادشي هاديك اللي قلنا الفوق هذه تتسمى ليكواسيون د لا طونجونت. دونك سي اون طونجونت حيت الطونجونت ماتيماتيكمون الكويفيسيون ديالها هو y بريم. كويفيسيون الموجه ديالها هو y بريم ولا ديريفي. دونك هذه هي النقطه اللي حنا جالسين نديروا ليها الكونستركسيون وهذه هي النقطه اللي قبل. العلاقه بيناتهم يعني باش نديروا الكونستركسيون ديال هاد النقطه كنعتمدوا على النقطه اللي قبل تنشدوا y ديال النقطه اللي قبل بلس لبا باش خدامين فوا الفونكسيون اللي تنخرجوها من ليكواسيون ديفيرونسيال. داكوغ. دونك حنا باش نفاليديو نشوفو براتيكمون واش ديك لابروكسيماسيون اللي درناها في الاول فاش كونسيديرينا اش صغيره. دونك هي اش نورمالمون خصها تكون زيرو ولكن حنا غمضنا عينينا وكونسيديريناها ايغال واخا صغيره ني با ايغال زيرو. دونك هنا خدينا واحد لا فالور ديال اش ايغال 0.2 وجينا رسمنا الفونكسيون بهاد لا ميثود دو لير وعاودنا رسمنا لا فونكسيون اكزاكت اللي درنا ليها لا سوليوشن ماتيماتيك ورسمناها. دونك اكزاكت وبهاد الطريقه ديال الكونستركسيون نيميريك لقينا بلي لي كورب بجوجهم بغاو يتلاصقوا يعني مقاربين بزاف. دونك ما حد ديك اشطات صغار ما حد لي كورب تيجيو تيتلاصقوا يعني لا بريسيزيون ديال لا كورب فينال اللي درتي ب لا ميثود دو لير كتعتمد على اش. يعني اش خصو ما حد هو صغير ما حد لو ريزولطا عندك بلو اكزاكت. دونك دابا نديرو البروغراماسيون ديال هاد الفونكسيون باستعمال ماتلاب. ني غنصايبو نيو سكريبت. غنصايبو السكريبت هو باش هادي نديرو هاد لا ميثود دو لير. اول حاجه نبداو بها في اي سكريبت clear all و CLC باش اش هادي تجي لينا clear all هي هاد الورك سبيس هادي تمسحو. CLC الا كانت شي حاجه في الكوموند قبل عاد تمسح. عندنا ان بروبليم خصنا لي فاريابل دونطري. هاد لي فاريابل دونطري اش يكونوا؟ نديفينيو T0
T0 هي لا فالور انيسيال ديال لو طون. اوكي دونك T0 هي input، نديرو ليها input باش نونطخيو لا فالور ديال T0 input. اش غادي يخرج لنا في الميساج ديال الانبوت؟ entrer la valeur initiale du temps. اوكي دونك دابا ندوزو اشنا هي لا فالور الاخرى اللي خصنا نديروها في الانبوت. لا فالور انيسيال ديال لو طون شنو هي؟ لا فالور فينال كاع ديال لو طون اش غتكون؟ نسميوها تي ان لا فالور فينال ايغال input عاوتاني input entrer la valeur finale du temps. يعني هادي نبداو من واحد لو طون وهنساليو بواحد لو طون. هنا نديرو T0 ايغال باش تخرج لنا T0 ايغال في الكوموند، وهنا Tn ايغال. شنو هي الفاريابل الاخرى اللي هادي تخصنا؟ كيف ما قلنا قبيله تتخصنا واحد النقطه في الاول. احنا ديجا ديفينينا لو طون ديالها T0 ديالها. اش خاصنا اخر؟ خاصنا Y0 ديالها، يعني Y0 ديال هاد النقطه ديفيني باغ T0 Y0. هذه هي نقطه نقولوا ليه دخل لينا Y0 من الافضل اننا نديرو ديك ديال الصو دو ليني اوكي دونك في الاخر غنديرها Y0 entrer la valeur initiale de Y. دوزو اش خاصنا اخر باش يكملوا لي زينبوت؟ يعني شنو هما لي زينبوت؟ لي زونطري. خاصنا واحد الحاجه اخرى اللي قلناها قبيله اللي تديفيني ليكزاكتيتود اللي هي اش لو با. دونك اش نديرو input entrer la valeur du pas h égale. دابا نزيدو لي صو دو ليني الاول باش يخرجوا لينا لي ميساج مفارقين، ما يخرجش لينا سطر واحد. فوالا دونك دابا كملنا لي زينبوت. هندوزو لا ميثود يعني هنبنيو في لا ميثود شوي بشوي. اول حاجه قلنا عندنا جوج النقاط، عندنا واحد النقطه اللي هي Y0 معها T0، دي هي النقطه الاولى. النقطه الثانيه اللي تنديروا ليها الكونستركسيون هي Y1 اللي في لو طون T1. دونك عندنا جوج النقاط. دابا حنا كيفاش ديفيني عندنا اولير؟ قلنا هنايا اولير ديفيني باغ تنشدو النقطه اللي عندنا Y ديالها هي النقطه اللي قبل Y ديال النقطه اللي قبل كنزيدو عليها لو با فوا اف. دونك هذه هي اولير. غنجيو نكتبوها هنا. اشنا هي النقطه عندنا هنا Y1 يعني النقطه اللي حنا دابا تنديرو لها الكونستركسيون تساوي النقطه اللي قبل Y0 plus h fois le pas fois une fonction حنا نسميوها fnx الفونكسيون ديالنا. تنكملو وغادي نديفينيوها. يعني هاد الفونكسيون هاد fnx تعتمد على اش من فونكسيون ديفيرونسيال حنا بغينا. t0 يعني t0 y0 حيت هاد الفونكسيون سي اون فونكسيون دو t0 y0. دونك فوالا هذا هو اولير. لا ميثود دو نقطه قلنا ديفيني باغ y1 و t1.
اشنا هي اش هتكون لا فالور ديال تي 1. لا فالور ديال تي 1 هي لا فالور ديال تي 1 تي اللي قبل اللي هي تي 0، لا فالور ديال تي اللي قبل زائد لو با. هذه هي تي 1. تي 1 ايغال لا فالور اللي قبل تي 0 بلس لو با، حيت غادي نبدا با. لو با راه سي ان با طومبوريل، يعني كل مره كنزيدو باش ننتقلوا للنقطه لو طون اللي تابع. دابا منين ديفينينا النقطه بدلاله النقطه اللي قبل، هادي نديرو لا بوكل، يعني هادشي راه يكون بوكل ورا الاخرى، كل مره كترسم لينا النقطه. هاد البوكل اللي غنستعملو حنا هي وايل. نديرو كونديسيون وايل، نستعملو البوكل وايل. هاد البوكل وايل اش فيها واحد الكونديسيون. قبل ما نديرو هاد الكونديسيون غنديروها هنا، نديرو في الاخر عند باش ما نساوهاش، يعني وايل تتكون معها عند وقدامها كونديسيون. قبل ما نديرو هاد الكونديسيون حنايا في الاخر غنخزنو لا فالور ديال تي، من فالور ديال تي 1 غنخزنو لا فالور ديال تي 1 في تي 0. يعني فاش كملنا هنعتبروا باش ندوزو ليطاب اللي جايه، خصنا نعتبروا هاد النقطه اللي حنا دابا صايبناها في ليطاب الجايه غتكون هي النقطه اللي قبل باش نصايبوا نقطه اخرى. يعني تي 1 غنحطوها في تي 0. نفس الطريقه غنعاودو نحطو y1 في y0، يعني y1 ايغال y0. دابا من ورا ما حطينا لي فاريابل ديالنا وخاصه اننا حطينا تي 1 في تي 0، دابا نقدروا نصايبوا الكونديسيون. اشنا هي الكونديسيون؟ هي فاش يعني كونديسيون هي فين هنوقفوا فاش تي 0 هتكون اصغر او يساوي من تي ان بلس 1. دونك فوالا هذه هي الكونديسيون، اصغر او يساوي من تي ان بلس 1. نعاودو نشوفو هاد الكونديسيون، غنبقاو تنصايبو نقطه بنقطه تنوصلو لان تي ان، يعني اخر نقطه هنصايبوها وهنحبسو، حيت هنا عندنا اصغر او يساوي، اخر نقطه غنصايبوها ونحبسو هي تي ان بلس 1. غنصايبو ليها كلشي وغنحطوها وغنحبسو. فوالا هكا درنا ليها الديفينيسيون. نقدروا نديرو تي ان مي في الاخر غادي نشوفو علاش، فاش نديرو البلوط غادي نشوفو علاش زدنا. دونك دابا ننتقلوا ليطاب الاخرى من بعد ما كملنا وايل. اش خصنا دابا نديرو باش نديرو البلوت؟ اش خصنا نديرو؟ خصنا نخزنو دوك لي فالور ديالنا، نديرو تخزين ديالهم، نخزنو لي تي ونخزنو لي زيغات. لي تي غنخزنوهم، يعني نخزنوهم هي غادي نغارديوهم باش في الاخر نديرو ليهم البلوت. دونك هنايا غنغارديوهم في هاد الكروشي باش يبقى كل مره كتجمع عندنا اون ليست، واحد لا ليست كل مره تنزيدو فيها لا فالور ديال تي اللي عندنا. طبيعه الحال تكون هاد لا ليست فيها تي والتي جوج هي تي اللي قبل بلس اش، عاوتاني تي الاخرى بلا نزيدوها اش، كل مره نبقاو نزيدو اش. دونك هاد الكونستركسيون غنخزنوه في تي. عاوتاني الحاجه الثانيه هي هتكون عندنا واحد ايغريك. هاد ايغريك هي فين غنخزنو لي فالور ديال ايغريك. يعني في الاول غادي نديفينيوهم. هاد الديفينيسيون الاولانيه هي باش انيسياليزيو، تسمى انيسياليزاسيون، هي باش نبداو. عاوتاني هاد لي ليست اللي هنصايبو، حيت عندنا وايل هي خصنا واحد الفاريابل كيجيري لينا هاد لي ليست. هاد الفاريابل اللي هنتحكموا فيه بهاد لي ليست اللي هنبداو نبنيو فيهم هنسميوه اي. فاريابل اي تا هو نديرو ليه الانيسياليزاسيون بزيرو.
دابا كملنا لينيسياليزاسيون ديال لي فاريابل اللي غنخزنو فيهم لي ريزولطا. دابا نجيو شوفوا كيفاش غادي نديرو التخزين ديال لي ريزولطا. حنايا هنا كتبنا كلشي، رسمنا كلشي، نديروه في الاول افضل باش ما نحنقزوش واحد النقطه في الاول كاع. نبداو تنخزنو. اول حاجه اي باش تبقى كل مره تتزاد نديروها ايغالا اي بلس 1. فوالا دونك اي ايغالا اي بلس 1 كل مره تبدا تتزاد هذه. ثاني حاجه خصنا نديفينيو نبداو نعمرو في لا ليست. هاد لا ليست غنعمروها ب تي دو اي. تي دو اي يعني فاش كانت اي تساوي واحد في الاول هتكون اي تساوي واحد، فاش غندخلو للبوكل غتولي تي دو واحد، يعني تي دو واحد تساوي تي زيرو. عاوتاني هنتقلو إيكغيك ديال اي كتساوي إيكغيك زيرو. حنا حطينا تي زيرو إيكغيك زيرو في الاول، دي يعني اول حاجه درنا حطيناهم في الفاريابل. دونك فاش اي هادي تانكريمونطا هاد لا ليست غتبقى تزيد شوي بشوي حتى هي تبدا تكبر. ما حد اي تانكريمونطا ما حد ديك لا ليست ديال تي تتكبر، ما حد لا ليست ديال اي غير تتكبر. اش بغينا هاد تي و اي هي طريقه باش نخزنو كيف ما قلنا، باش نخزنو هادي اي كبيره، طريقه باش نخزنو دوك لي فاريابل اللي بيهم نديرو لا كورب في الاخر. دونك دابا كملنا تخزين. ها هي وايل كملات. نورا وايل هادي خصنا نديرو البلوت، يعني البلوت ديال البلوت. شنو غادي نديرو في البلوت هما تي و ايغريك. هادشي اللي يكون في البلوت. غنرسمو هاد ايغريك دالة تي. نعاودو نرجعو شنو هي ايغريك. ايغريك خزنا فيهم لي فالور دو ايغريك، و لي تي خزنا فيهم لي فالور طومبوريل، باش في الاخر نديرو البلوت ديال لا سوليوشن. شنو هي ايكغيك عاوتاني؟ هي لا سوليوشن، حيت قلنا ديك لا سوليوشن هي اللي كنرسمو فيها نقطه بنقطه، يعني ايكغيك راه هي لا سوليوشن ديالنا. اخر مرحله وصلنا ليها هي نصايبو لا فونكسيون. اش من فونكسيون؟ هاد اف ان دو اكس اللي درناها هنا، يعني اللي كتعتمد على ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا كيفاش ديفيني. هاد لا فونكسيون هاد السكريبت الا درنا ليه ران يخرج لينا ايرور، حيت هو ما عرفش هاد اف ان اكس شنو هي، وحنا مازال ما ديفينيناش شنو هي هاد اف ان اكس اللي داخله في لا ميثود دو لير. دابا هادي نديفينيوها. باش نديفينيوها باستعمال لا ديفينيسيون ديال فونكسيون في ماتلاب. كي تنديفينيو اون فونكسيون في ماتلاب تنديرو فانكشن تنديرو لي فاريابل دو سورتي، يعني النتيجه زد ايغال نحطو السميه ديال الفونكسيون. حنا بغينا نسميوها اف ان اكس، و لي فاريابل دونطري ديال الفونكسيون اللي هما هنايا نسميوهم هي تي و ايغريك. هذه هي الفونكسيون. هنايا اش كتساوي زد بدلاله تي و ايغريك زد، دونك على حساب ليكواسيون ديفيرونسيال عاوتاني ديالنا. عندنا في ليكواسيون ديفيرونسيال دي دو y sur dt égale à 2y plus t plus 1 par exemple. 2y plus t plus 1 هادشي اللي عندنا. غنترجمو هذاك الشيء اللي عندنا في المعطيات هنايا، يعني عندنا جوج y دو y ها هي، واحد بلس واحد لا فالور اللي تتعتمد على تي و ان كونستانت. قلنا تي بلس 1 هكا ديفيني عندنا لا فونكسيون ديفيرونسيال. بيان احنا ديفينينا لا فونكسيون نديرو دو بوين، وهنايا انت. ها هي لا فونكسيون ديالنا ديفيني مزيان. دابا نحاولوا نجربوا هادشي اللي درنا في هاد السكريبت.
نجربوه نشوفوا واش خدام اش يعطينا. ديروا ليه انغوجيستري. ديجا انا صايبت اولير، غنسمي هادي اولير 2. اول حاجه طلبوا منا هنايا اونطري لا فالور انيسيال دو طون. باش نبداو من مثلا عندنا في المعطيات قالوا لنا رسموا من لو طون ايغال 0 اونطري لا فالور فينال دو طون. قالوا لنا من 0 حتى 5 سكوند. هذا هو الانترفال دو طون اللي خدامين فيه حنايا. دونك من 0 ل 5 سكوند. فوالا اونطري لا فالور انيسيال ديال ايغال. دونك عطاونا لي كونديسيون انيسيال. في لي كونديسيون انيسيال يعني y دو تي 0 شنا هما عطاو لينا y دو تي 0 ايغالا 2 باغ اكزومبل. دونك هادشي تيعتمد على المعطيات. اونطري لا فالور دو با. هنايا خصنا ضروري نحطو اون فالور صغيره باش نحققو لابروكسيماسيون دو لير. هاد لا فالور غنحطو 0.1. نقدروا نحطو حتى 0.01 باش ما صغرناها مزيان. نحطو 0.01. فوالا دونك هنايا صايب لينا لا سوليسيون. رسم لينا لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال نقطه بنقطه بنقطه حتى سال. دونك هنايا نكونوا سالينا هاد الفيديو. ندوزو دابا لي فونكسيون اللي استعملنا while واستعملنا function. دونك هادو هما جوج الحوايج اللي جداد في هذا ليكزرسيس 4. وطبيعه الحال درنا input و input باش ندخلو لي فاريابل واستعملنا من وراها. ندير واحد الفيديو اخر وهنشوفوا كيفاش نتحكموا في داك البلوت اللي تيخرج لنا في الاخر، كيفاش نزيدوا ليه تيتر، كيفاش نديروا ليه الغريد، كيفاش نغلطوا ديك لا ليني ديالها الى اخره. دونك داكشي غنشوفوه في فيديوهات مقبله. اتمنى انكم استفدتوا معايا. الى الفيديو المقبل.